سلام بنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غن partager معكم skin care ديالي على les hormones والعيا والسهير. كتبان لكم الحالة ديال البشرة ديالي، عندي les cernes، عندي des marques ديال الحبوب خفاف وشي حبيبات كينوضوا من هنا ومن هنا. المهم اليوم غن partager معكم skin care ديالي. يعني هما ما كايناش مصداقيه. انا هاد ال skin care اللي كنستعمل قبل فاش ما كانوش les hormones مخربقين وكنت كنعس مزيان وهذا، لاحظت فرق بزاف. المهم ما تجيوش على وجهي ديال دابا حتى يتقد النعاس ان شاء الله ال bébé وديك الساعة حكموا عليا. OK، اول حاجة كنبدا بها هي هاد ال cleanser هذا ديال لوريال. الا كنتو دايرين الماكياج هو من الاحسن حتى démaquiller وتحيدوا الماكياج عاد تغسلوا بال nettoyant ولا ال cleanser. mascara و fond de teint داكشي مدسمين، فاش كتغسلي ب cleanser direct تحيديش الوسخ اللي كان déjà في البشره. غادي نفزق وجهي هو الاول، غادي ندير جوج قشيرات بحال هكا تيدير كشكوشه عاد نحطو في وجهي. الاحسن الماء يكون بارد. واو بارد اللي تكون حمراء. فاش تكونوا كتنشفوا وجهكم ما تبقاوش ديروا هكا وهكا، طبطبوا طبطبة ثم الطبطبه. ما عرفتش واش نشوف في الكاميرا ولا نشوف لتحت، حيت شفت في الكاميرا كيبان لي راسي بحال حوله، راه بحال حوله. دابا من بعد ما غسلت وجهي بال cleanser، وهذا اللي كنستعمل هذا les taches، هذا شديتو هو و la gamme ديالو كاملة. واخا يبان لكم مازال جديد هذا راه الثاني. ال skin care الاغلبية راه غير marketing، والله جربت من الاغلى gamme لل gamme العادية ولقيت الصراحة la gamme اللي مثلا كتلقايها في les grandes surfaces مثلا كارفور ولا المهم ماشي في la parapharmacie، واعرين حسن كاع من هذوك اللي كتمشي لل parapharmacie. قلت لكم marketing. اول حاجة كنبدا بها هي هاد الكريم هادي ديال les cernes ديال العينين، حيت انا عندي عينيه حساسين ما كنقدرش نستعمل مثلا الكريم ولا السيروم العادي، العينية كيحرقوني. ندير بحال هكا شوية هكا من الفوق والتحت. غندير هاد السيروم دابا بديتو تقريبا شي سيمانه، donc ما نقدرش نقول لكم واش زوين ولا لا. المهم انا شفت les commentaires ديال الناس اللي déjà استعملوه، الاغلبية كيقولوا مزيان. انا نستعملو ورد عليكم الخبر. هو هذا اللي كنستعمل دابا anti-pigment، يعني كيفاش يقولوا anti-pigment بالعربية، مضاد التصبغات. هذاك كون درت مترجمة. ندير شوية هنا شوية هنا. فاش كنحط شي سيروم كندير ماساج في نفس الوقت. شي الخاتم دار. الحبوبه خرجت لي انا بحال شي هنديه. بولي تشوريا بولي كانغانا. ما تنساوش شوية داكشي اللي بقى ديرو في العنق. كنستعمل جوج ديال les gammes، كنستعمل هاد la gamme هادي اللي بديت بها في الاول بال nettoyant، وعندي هاد la gamme هادي ديال لا روش بوزي. هما بجوجهم عندهم نفس المفعول ديال les taches، هادي شفتوها وهادي هنا اللي غنستعمل دابا، حيتاش عندهم نفس المفعول ما يمكنش نستعملهم بجوج. هو généralement هادي كنديرها في النهار وهادي كنديرها في الليل، ولكن بجوجهم تقدري تستعمليهم في النهار وفي الليل. ملي كدرت ال cleanser ديالها شوية وش هاد les produits ديال التصبغات غادي نختفي. راه بديت نتزنك زعما. هانتوما crème hydratante ديال la gamme ديال لا روش بوزي les taches حتى هي، وعندي la gamme ديال باش بديت في الاول. شفتوا جوج في الخضر، غنمشي بالخضر. كيقولوا خاص قبل ما تحطها تبقى تخلط بحال هكا. هي راه فيها soin، فيها ديال 50 UV ومرطب في نفس الوقت، donc بجوجهم ديال التصبغات. نديرو هكا شوية هنا. قلت لكم ما تجيوش على وجهي، ما عرفتش واش نحط هاد الفيديو. المهم غادي نحطها حتى تقاد النعاس ونعاود لكم عاوتاني فيديو اخرى ديال skin care. وهذا اللي درت قبيلة في نفس الوقت هو راه ديال les taches، وفي نفس الوقت كيوجد البشرة ديالك للتجاعيد. كيفاش نقول لكم، اصلا كاع شفتوا كاع دوك الكريمات ودوك les soins ديال التجاعيد ديال كيخص الواحد يبداهم تقريبا منتصف العشرينات، زعما تقريبا في ديك 25 عام. ماشي تسناي انت حتى يبانوا لك التجاعيد عاد تمشي ديري تبداي les crèmes، لا، خاصك تبدايهم قبل في قبل. راه معروف، فهمتي؟ خاصك توجدي البشرة ديالك للتجاعيد باش ما يجوكش التجاعيد مبكرين. وشربوا الماء بزاف البنات، الماء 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 الماء، الماء، الماء. واخا تبقاو خيتبات الطواليت ولكن الماء والله. والنعاس، ونعسو مزيان. حتى الماكلة حتى هي كتلعب دور، ولكن اهم حوايج هو جوج حوايج اللي مهمين هما الماء والنعاس. OK، المهم الا بقيتو حتى الاخر ديال الفيديو يعني راه حطيتها، ولا بقيتو حتى الاخر ديروا abonner وخليو لي كومونتيرات الا بغيتو نبارطاجي معكم شي حاجة اخرى ولا شي موضوع اخر. وشكرا بزاف الا بقيتو حتى الاخر ديال الفيديو. يلا البنات بسلامه، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.